دراهم في انستغرام. C'est magnifique, bien sûr فيها دراهم، الحمد لله، الرزق على ربي. طيب. هو le média فقط. كاع les influenceurs، اسمح لي برك، لازم نفهموا parce que او كاع out على انستغرام. قلت له هو فهمني في syndicat، انا نفهمك في انستغرام. الحكمة في عمر. انستغرام، انا نقول لك la vérité، هو قال انستغرام ça paye، tout dépend de نتايا كيفاش les followers تاوعك، parce que علاه كي تكون الناس تبعك automatiquement tu les influences. Par exemple انا لبست هذه اللبسه اليوم، كاع راح يحوسوا منين شريتها. Donc c'est la pub. C'est la pub. كاع راح يقولوا البنات اللي تعجبهم، يقولوا لي ميديا وين شريتها. Donc qu'est-ce que je vais faire؟ Je vais taguer la personne اللي شريتها من عندها هي. Alors هاد la pub، moi j'aurai mon argent et j'aurai اللبسه تاعي، والبنات اللي يحبوني يعرفوا منين شريت علاش قلت حوايجي. لك دوك انتم عندكم كاع الامكانيات باش راك صدمتيه. على بالك نقول لك عفسه مالا، y a des stars. مسيو سايشي. مسيو سايشي، y a des stars télé-réalité فيسبوك اللي يدو حتى ل 25000 اورو اه de télé-réalité. Je vais parler de نبيلة بناتيا اللي هي la télé على جزائريين. نهضر في وين الحق l'influence. طيب، في الجزائر نوميديا شحال à peu près؟ Franchement في نوميديا شحال تدي انت؟ ما نقدرش نقول لك شحال ندي. À peu près. ما نقدرش نقول لك شحال ندي بصح. دوك نقول لك انايا 1500 اورو. N'importe quoi. شحال شحال؟ 1500 اورو. استنى، دوك نفهمك، دوك نفهمك. Arrête, espèce de balance. شوفي، راني من الصباح كنت نحكي على الحكاية هذه، ما تكشفوش هذه الاسرار هذه، هذه الاسرار تبقى. لا، لكن هذه مش اسرار يا سيدي. لا لا، تبقى اسرار هذه. هذه معلومات تهم المشاهد. لا غير je vais ouvrir. هضري هضري، قول له جبدي لهم fiche de paie، جبدي لهم fiche de paie. عرقها.